وهسه صار الحاضر والغايب. والحسين انا عندي خمس بنات، كلهن من اول دقه باب. ولا سال علي متعين ولا شنو عنده ولا قال كض قلبي شي، قلت خطيه، خاف ما عنده، خاف ما عنده. الله يجي على النية والحمد لله والشكر، بعدين يتعين وخير من الله. وانا جهد سيارات احمل واودي. عدوا والما عدوا، وركزتهن ورتبتهن وهاي، وهسه خير من الله. ليش هيك؟ مو يقولون مثلا اذا اهل المرأة يسوون هيك يرخصون بتهم، لو غلط لا. هذا لا. الكلام؟ لا، هسه غلط. شنو البت يبيعونها؟ تجارة هي؟ صدق والله. انا اشتري لي زلمة قدها، اشتري لي زلمة زينه، وهاي وهذا المال والهذا كله يجي بعدين. والله هو هسه هذا صارت. الحكي. هسه صارت، والحسين عشنا على وي زلم على الحلوة والمرة وصرنا بعدين ملوك. اي والله. والله هسه سووها، يعني شنو المرة دي عنها ترى سامعيه في حاجة وانا بي عنها. لا والله. الا بهالقد ولا تطه هالقد، شنو يعني؟ اذا احبتي مشاهدينا الكرام، اكثر الناس الكبار اللي التقيت بيهم يقولون للاهل لا تعتبرون البنية هي سلعه للبيع والشراء، هي مرة اهم شيء تعطيها الرجل زين يحافظ عليها. هذا الذهب بعد حابت شيء، يعني شنو؟ انا زلمة اشتريته، هاي مرة بيدك امانه، الصون الامانة، الله محمد وعلي، منا ومنا ونلفلفه ونطيه. زين، اكثر الناس هسه يقول مثلا ابن خلي غايب قوي، خاف ما يصون الامانة. ناوي. هم خراب، اثنينهم خراب. متجهين، والله ما يصير، ما يعرفون. انت يعني قصدك اهم شيء واحد يصفي نيته ويعطي المرة. منا لله، يعني اقول العقد مالها قران، العقد مالها انت كلامك تقص شاربك بان انا سلمتك جوهره. والله والنعم. هاي. والله والنعم. هسه والله المتعينه للمتعين وذاك، والله نطيت بنتي والحسين الناس حتى ما ادري بيهم، رحت بغفله قلت خاف بيتهم مو زين، خاف هاي، خلينا بقى، قلت الله محمد وعلي، ومشينا البنات خمسة. صفيتي نيتك وطيتي. كلهن ومشن. وكلهن حياة سبع حلوة. نعمات وهاي ومستمرة واحسن. اولاد عندك هم خير متزوجين؟ من عندي والله، زوجت اربعه، بعد واحد ما متزوج. بعد واحد. ابوهم متوفى وهاي ضلت الى بعد. رحمه الله، الى الله رحمة والديك، الله. زين، هسه انت هذا الواحد الاخير شو متوقعه؟ شنو راح يكون، حاضره وغايبه؟ لا، ما عندي هيك، اروح لبنت الناس. بنت اللي جاوج. كلها انا اشتري، والله العظيم اشتري دون اقول خدمتكم. هذا رايك، بس خاف ما تحصلين على رايك. ما حصل، ما مجبوره اروح لهذيك تريد من هذا وتريد من هذا، كل انسان على قد غطاء. واذا هو خاف حباله بنيه وقال الا هاي وهاي يردون حاضره عادي. وغايبه. حاضره وغايبه، بعد الله اللي يدبر الاحوال اذا هو يريده وهاي.